لا لا لحظة، هدول الفساتين التانيين. امسكها يطلع، امسكها. هدول الفساتين التانيين. امسكها. برا وين فساتيني؟ كبيتهم كلهم، مش قلت لك رح احسبهم؟ Hi guys، كيفكم؟ احسن. اليوم شو رح اعمل؟ رح اعمل مقلب بوتيا. اليوم المقلب رح يكون انه شفت اواعيها دايما ترميهم على تختي، كل ما تشلح اواعيها ترميهم على تختي. وكمان اكتر دبتين بتحبهم كتير، بوبي وسوسي، بتحبهم كتير، امرات ترميهم على الارض وتنساهم يعني. عشان هيك بدي اعاقبها، عشان تاني مرة تكب اواعيها. رح اكب كل اواعيها يعني فساتينها المفضلين جوا الزبالة. طبعا يعني مش عن جد يعني، بس رح اعمل حل، رح اكبهم بالزبالة برا البيت، وبدي اشوف كيف ردة فعل تيم. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا like، share، subscribe، comment والاشعارات. يلا guys، هلا هون عندي كيس زبالة بدي احط فيها كل اواعيها. اول اشي رح احط هدول شلحتهم. ورح احط كل فساتينها اللي بتحبهم بالزبالة كمان. عندها هاد وهاد وهاد. و guys هلا طلعت كل فساتينها ودي احطهم بالزبالة. انا مش رح تعمل فيا والله. كثير رح تعصب كثير علي ورح تنجل، لانه اكثر هدول فساتين بحبهم، كل يوم تصحى منه. Graduation تبع الفساتين تبعهم. أنا شكلهم عملت فيي مقلب تجاهل انه هي جابت وانا ما جابت لي ماما. هلا انا انتقم منها. فستان العيد. واخر فستان. تقدروا تشوفوا تملت الهاي بالفساتين الكيس. واخر اشي هلا بدي احط بوبي وسوسي، هدول كتير بتحبهم كتير، مستحيل تنام بدونهم، دائما بتبكي اذا نامت بدونهم. هاد اسمه بوبي وهاد اسمه سوسي. Oh my God رح تزعل كتير والله، اكتر شي عندها بدي يعني. guys شوفوا الخزانة هلا تفضت كل الخزانة، وهدول الاواعي طلع ضلوا، ويعني والله كثير رح تذبحني كثير ورح تنجني كثير عن جد. اشوف كيف ردة فعلها، انا كثير خايفة جد. شوفوا ولا اشي كان هون مليان كثير ومدحوشين سوا، ولا بطل في اشي من فساتينها. guys احنا بنكب الزبالة جوا هناك، بس احنا هلا رح نحطه هون عشان مش عن جد رح نكبه. وهلا رح اناديها نشوف الخزانة. ويلا. تعال تعال. انتي مسوية شو؟ ساعدتيني. بتعرف شو عاملة؟ بلا رمية أواعي كانت. بين كل أواعيك بالزبالة. ولقيت كمان بوبي وسوسي مرميين على الأرض كبيتهم. برا وين فساتيني؟ كبيتهم كلهم. مش قلت لك رح اكتبهم؟ كذابة انتي، كذابة انتي. ايه شوف هاي كذابة. حتى انت اذا طلع ما بترتب اواعيك رح اكب لك اياهم. مع بوبي وسوسي كمان بالزبالة. انا حطيت سوسي فيها. احنا لقينا بوبي وسوسي على الارض. انت حطيتيهم. ليه؟ تيا احنا كبينا فساتينك بالزبالة اذا تفهمي. احكي Chinese. شو Chinese؟ صيني يعني. تعالي. وين الكيس؟ الكيس هذا. لا لا لحظة، هدول الفساتين التانيين؟ امسك هاي طلع، امسكها. هدول الفساتين التانيين؟ امسكها. كنت تروح حفلة، شو قلتي في حفلة على ماكدونالدز؟ تاني مرة بتكبي اواعيكي؟ يلا خلص خلينا ندور. ما بدك اغراضك؟ تعالي تعالي، هذا مقلب. احنا كبينا كيس كذبي، هاي كيسك الحقيقي. ولا شو؟ مقلب. عجبك المقلب؟ ثاني مرة ما بتمسكي أوعية. بس ثاني مرة بترفي أواعيك وما بترميهم على التخت. وهلا رجعت لك فساتينك. هلا تعالي انتي خزان. هدول بحبهم كتير، بس ثاني مرة ما تسوي فيها. لكم المقلب، لا تنسوا ال like و share و subscribe و comments والإشعارات، ويلا bye.